دير شي جليده ما تكون ما خمخان على سيدي. مليجه كاع. مليج هذاك ياك. قول لي الاخر مبخر ياك سعيد. عليا باقي. لا مليح هو، الله يحفظك. دير شويه. الله يحفظك. الخلص رب والرحيم هو. تبارك الله سعيد، الله يعطيك الصحه. ولا لا يحشمنا، نسال الله سبحانه وتعالى باش يجعل هذا البلد امنا مطمئنا سخاء رخاء، وتكون الحمد لله الالفه بين القلوب وبين الاحباب وبين الشباب، وربات الشباب ان شاء الله باش نمشوا للامام. خويا بالنسبه للناس اللي غيجيو عندك بغا ياكلوا عندك، دابا انت كل مره كتكون في بلاصه، ما عندكش واحد البلاصه اللي محدده، كدور الكريريسه ديالك. نمره التليفون ديالك الا بغى شي واحد ياكل يعيط لك. 06 13 86 33 78. اللي بغى شي مصيد كما راه كتوحم فابور. طبعا تيجيو مساكن الناس. ياك. سبيل الله. سبيل الله داك الشيء اللي كاين. الحمد لله لا حشمنا. اللي حشمنا. والله ينصر بلادنا اخويا. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين.